كي نقولوا المرضى، مرضى 10 15 20 50 في الولاية كاملة، يعني ما كانش اكثر. كي نديروا لهم تحليل يخرج في 5 ساعات، بصح كي يجيبوا لنا 600 ولا 700 ومن بعد يخرجوا كل سلبيين. تسمى خسارة منه. خسارة، خسارة منه ومن تضييع وقت وكلام. الكشف. غالي، يدير 63 euros le test PCR وحده.